عاجل ورسميا وللأسف. ثلاث كلمات، عاجل ورسميا وللأسف. وليد صادي يستقيل من على رأس الاتحادية الجزائرية لكرة القدم 2035. هاي راكم تحلموا، راكم تحلموا، شفت راكم تحلموا، راكم تحلموا. تبع خويا الفيديو للاخير، تبع تبع، ما تخلعش، normal. الا انت جيت من عند الشينوي مول slip الكحل، ولا جيت من عند الشاد صام، ولا 106 العارضه، ولا المهرج مقزوزي، معليش ماك خاسر والو. كمل الفيديو للاخير دوك تفهم، لعل وعسى تكاكا مع روحك وترجع لعقلك، لعل وعسى. ماك خاسر والو خويا العزيز ولا اختي العزيزة ولا يا طفل، لانه معظم المشاهدين والمتابعين تاع العصابة هذه هما اطفال. تبع خويا للاخير، ماك خاسر والو. انت خسرت 4 سنين وانت تنبح على بالماضي وعلى زطشي وعلى وليد صادي يستقيل وعلى بيتكوفيتش. ماك خاسر والو كي تكمل 8 دقائق، ماك خاسر والو، لعل تستفيد. مرحبا بكم، امين سبورتيف كالعادة، قاهر الهيشر، قاهر الهيشر. خرجوا ينبحوا، خرجوا ينبحوا. شكون هما؟ العارضة، الشينوية، معزوزي، صام. روحوا القنوات تاعهم، عنوان واحد برناوي، عنوان واحد اللي هو شكون؟ برناوي. خرج العارضة ومن بعد خرج الشينوية. ويكتا خرجوا؟ كي خرج برناوي اليوم في قناة النهار، تفاهموا في بعضهم بقيادة برناوي. ونتحدى أي واحد يكذبني. المكالمات اللي اندارت اليوم الصباح قالها لهم أني راح نخرج في النهار، يلا نبداو الحملة باش نجي أنا وزير، ينحوا وليد صادي نجي أنا وزير، ومن بعد ذلك اسمع نحو وليد صادي من على رئيس اتحادية الجزائرية لكرة القدم ونجيبو زفزاف. هذا هو المخطط الجهنمي تاع شكون؟ تاع الأطفال. هذا مخطط جهنمي وكبير تاع شكون؟ تاع أطفال صغار، أطفال صغار، des mineurs، ذراري ذراري. خرجوا اليوم ينبحوا. برناوي قاري ورياضي ويعرف الكواليس، او يعرف الكواليس. هذا خدم مع عيسى حياته، مع شكون خدم؟ مع بلاتير، مع احمد احمد. هذا شدها عام وزارة، عاد يعرف في وقت الحراك، وقت الغفلة كان contre الشعب، الشعب يخرج في الحراك وهذا كان شد وزير فرحان. هذا ولا خبرة ويعرف الكواليس، هذا قاري، هذا لعب الرياضة. وش من رياضة لعب؟ قولوا لي تزلج. وش من اتحادية كان شادها؟ هيا قولوا لي، شوف قولوا لي الخيانة اللي دارها للجزائر. ولا برناوي حابين يرجعوه. شوف الدنيا، شوفي روحي هي الدنيا، الدولة بجيشها بشعبها بكوادر تاعها يسمعوا اليوتيوبر عايش في فرنسا، عايشين في فرنسا ودايرين اليوم حملة جلسة. يا خاوتي اليوم برناوي، لازم برناوي نطلعوا له علامة. برناوي انا بتليفون صغير نفضحكم، تليفون صغير ما نبين صورتي، الناس كاع حابة تبين صورتي، كاع تقدرش تعرفني. تليفون صغير نقرا، انا نقراكم، نقراكم، حافظكم حفاظه واش ديروا، نقراكم نجي نفضحكم. شحال راه يشوف les vidéos تاعي انا؟ 20,000 maximum، 40، 50,000، 2000، 3000، 4000. من نتوما تسمعوني، اطفالكم يسمعوني. حابين يديروا حملة الآن اليوم. كشفهم ربي، ما يعرفوش حتى يخدموا. على الاقل اليوم يخرج واحد، غدوه ولا بعد غدوه زيد ديروا فيديو واحد اخر، يخرج واحد اخر، بصح تخرجوا ضربه واحده. هنا راكم تكشفوا في رواحكم يا حمار يا بغل، راك تكشف في روحك. هذه حمله ممنهجه، الا ما تعرفش تقرا حمله ممنهجه، حمله ممنهجه. يعني الدولة قلت لك بجيش، بالشعب، بالسلطات تاعها، بالكوادر تاعها، يتبعوك انت ويديروا على رايك انت وتهدر باسم الشعب. الشعب يطالب بإقالة صادي، الشعب يطالب بإقالة صادي. ها يا خاوتي، قال لهم انتم خلوا لي في التعليق، علق 100 واحد. يو الصح في الواقع، صح في الواقع ماشي في المواقع. سيد راه يخدم، سيد ماهوش سامع بكم كاع، والدولة والله ما يسامع بكم، اقسم بالله ما يسامع بكم. انتم على بالي بلي راهم يكذبوا عليكم بلي الدولة هيا الدولة تسمع فيكم، والسلطات راه يسمع فيك، والوزير ذاك يسمع فيك، والوزير الفلاني يسمع فيك. هيا نوضوا حمله ويلا يلا، كيما قراو لكم في رسالكم انه مزيان غير dossier راه تقبل، كيما كنتو تامنوا بالغوله، كيما كنتو تامنوا بالغوله باللي وليد صادي dossier ما يتقبلش على رئيس الاتحادية الجزائرية كره القدم. انا موراكم والله ما عندي هدف، اقسم بالله ما نحكي لني مع وليد صادي ني مع اي فلان في الاتحادية الجزائرية كره القدم، والله ثم والله ثم والله ما نحكي مع واحد. انا خدمتي نجي نفضحكم انتوما، نجي نفضحكم وننصحكم في نفس الوقت، نفضحكم وننصحكم، لانه يا حليل هو اللي ما دارش الخير في صحته c'est bon، ما فيش خير في البلاد تاعو. نقولها لكم ونعاودها لكم، شفتوا لو كان ديروا 100 فيديو كل يوم حمله على وليد صادي، راكم تزيدوا تغرقوا في برناوي وراكم تغرقوا في رواحكم. على بالك كي راكم ديروا الحملة البرناوي راكم تغرقوا في برناوي، وكي يخرجوا له dossier ويدخل للحبس. هاي انا عطيتكم انا نصيحة مني لكم، اقسم بالله اللي تهضروا عليه راح يدخل للسجن، شفت اللي طلعوه راح يديروا له ملف ويسجنوه. هاي مني لكم، تفرجوا برناوي في هذا الشهر منا، شوف 30 يوم برناوي تلقاوه لداخل. ça va هكا، هيا روحوا ترقدوا bébé، يلا روحوا ترقدوا، روحوا بولوا رقد شنويه، روح بولوا رقد بابا العارضة، روح بولوا رقد. ما تنساش تعيط للاسبانيولي في la cam في الواتساب، ما تنساهاش هذه، توري له المؤخرة تاعك. هيا روحوا ترقدوا، روحوا روحوا سام مول الخانة. هيا bonne nuit خاوتي.